السلام عليكم. اليوم جبتكم map بسيط عبارة عن الهروب من التنين، راح يكون في الغاز، راح يكون في باركور، راح يكون في اشياء مرة ممتعة، فان شاء الله يعجبكم المقطع. لا تنسوا like اذا عجبكم المقطع، وكود ال shop VSL لا تنسونه، وخليكم مع المقطع. راعي ال map بيجلطني ريان، والله بيجلطني. هلا بالمناخير، هلا بالمناخير. المهم السلام عليكم. اليوم جبنا لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، okay يعني لازم ننوع مابات كثير، لان المابات صارت شيء اسطوري، شيء خرافي من ناحية دائم، من ناحية تنويع في المابات. فهذا ال map عبارة عن الهروب من التنين، الهروب من التنين زائد انه في باركور، في اشياء شيء زي كذا. فاليوم معنا ريان. هلا ريان، شو اخبار؟ طيبين؟ اهلا، هلا والله، هلا والله. شوف شوف شوف، قبل ما نبدا كل شيء، ال map ما ادري كم stage، ما ادري كم ذا. الحين ندخل ونشوف كم stage. اذا مثلا 4 ستيجات راح نحدد كم دولار للي يخلص اول. okay، اللي يخلص اول ياخذ من الثاني مثلا 50 دولار، على حسب، على حسب تحدي يعني، ها سباق. شوف شوف، كل stage ب 20 دولار، او اذا مو ب stage، اي اذا مو ب stage راح نشوف كم مرحلة نعديها، شيء زي كذا. اذا كانت مراحل كثيرة راح نخليها 10 دولار، اذا كانت مراحل شوية راح نخليها 20 دولار. ايش رايك؟ على كل يلا روح دوس، يلا let's go. طبعا ال map هذا عبارة عن هروب من تنين. yep، ف غابه وشغل عدل. انا غابه كلها احزان، انا ذكرى لما النسيان. okay start game. okay خلينا نمشي كذا. طيب هلا والله، يقول لك stop. okay اسمه ال music؟ توقف عليك bright؟ ما ادري، بس اتوقع ترى نفس النظام Jurassic Park او شيء زي كذا. ايه الو من فوق يمكن. ايه الو لا شو عندي؟ ايه مو من يمكن باركور. ايه باركور، ما يمديني امشي حتى، علقت انا، ما يمديني ارجع. سوي respawn، respawn. What علقت؟ اصبر، هنا في شيء صار ما ادري وش هو. انا شفت شيء صار قبل شوي يمت. قول هنا. هذا وش الحين؟ اتوقع ما يمدينا نمشي معاه. ايوه ايوه، او يعني الغاز. okay باركور وهروب. okay طيب هنا وين نروح؟ درم يمين. okay اتوقع نهدي مع هنا يمكن. طيب. مع هذه خلينا نمشي. انا ايوه stage 1 هذا هو ايش يسمونه؟ Checkpoint. يعني هذا يعتبر stage قبل شوي؟ ما ادري، نشوف على عدد ستيجات. هذا يعتبر stage الاول. okay stage اول. طيب والله شكلك انت فاهم ام الطبخة. اصبر والله يوم مت قبل شوي شفت كذا شيء يلمع. اح ايوه كيف خاخ. Okay كيف خاخ. اوه والله parkour. Yep yep، من فوق الشحن، من فوق الشحن. عليك تعال. الله عليك. اصبر لي، اصبر لي. طيب اسحب علي الاحمر بس. ايوه هلا بالاناناس اللي في النخلة. جوز هند هذه. حبيبي الجوز هند. بسم الله. Let's go. كذا. الو طاح. طيب كيف الحين اوصل هذه؟ Okay خش على المويه. الله عليك. Easy. لا انت انت. هلا بتهويش. هلا والله. Okay لكن في فخ ثاني. اوه في نزله. والله الو فخ ثاني. ياخذ. اوه مع يمين، مع يمين. كيف يمين؟ اصبر لي، اصبر لي. Okay تعال يمين، تشوف يمين هنا هنا. ايوه بس وبعدين يمكن نبعد عنها مع هنا يمكن. الو رح الزاوية، رح الزاوية. لا لا دور دور. بس وين؟ طيب في trick ولا شيء صح؟ كيف التهويش؟ روح. حلو بعدين اصبر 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 اصبر. ايوه ها ايوه سنة فيها شيء هنا. والله اني قايل لك، والله اني قايل لك عندي هنا. صح عليك، اقسم بالله العظيم اني فنان. والله رهيب ال map. جيب لي مابات، جيب لي مابات، جيب لي مابات يا ابوي لعبتي. والله اني قايل لك. Damn okay. الحين الناس بيقولون اوه شايف المقطع انت، والله اني ما شفت. طيب okay في طيب ورا. Okay ورا ما في شيء. خلينا نفتح هنا. هاي فخوخ شيء. اوه ثلج. يمدي. طيب هنا في نزله، ايش رايك انت غامر تنزل تحت وانا ارقى فوق؟ هذه نفس النزله اللي توي يا فاهم. كذا؟ اي هي نفس. Okay كبش موته والله. Okay في فتحه هنا خلينا ننزلها. هو Damn يقطع امه damn. ايوه damn damn damn. جايك جايك. What؟ طيب وين اروح الحين؟ ديم والله يزحلق. هلا بالملاك. اوه تربتتي والله رهيبة، والله رهيب مرة بعد. طيب الحين وين نروح؟ اوه ما يمديني ادخل. ايه ما يمدينا، بس في chest ات. لا هنا في يمديك، تعال مع الطريق يعني كذا يسار. okay مع الاصوات. طيب يمديني ادخل؟ ما يمدي الا يمدي. اوه checkpoint. حلو. chest ايش فيه؟ طالب سلاح ال hack. اوف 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 والله ياخذ ابو شكله. خرجني يمين بالله. الله ياخذه. اوه okay لقيت. تعال. وين؟ تعال تحت هنا. okay. واحد. وهذا كم يطلع RPG ترى. okay هذا مو ب stage؟ لا بس هنا يمكن في parkour. Yep. Okay easy. روح هلا بالعيال. Okay طيب كيف ارقى هنا؟ مع الشجرة يمكن؟ اتوقع كذا. لا مو مع الشجرة. لا مع الشجرة. بس كيف اروح هناك؟ اصبر. انت نطيت على الشجرة نفسها؟ ايه الحين نط على هذه. حلو بعدين نط على اللي انا فيها حاليا. انا طالع ذي على طول. ايه على طول. Okay حلو بعدين تعال على حق هذا اللي عندي، بعدين تعال امشي. ايوه انت ولا تطيح. شوي طيحني. ايه انت ولا تطيح. بعدين والله ياخذ ابوه. بخ انتبه لا تقول بعيدني من اول. تكفى لا تقول بعيدني من اول. عادني من اول الله ياخذه. لا تموت ها. هذا bouncer. ايوه هنا bouncer. انا شفت ال bouncer بس وين توديك؟ انا عديت الحين. Okay شكلي عديت ولا رجعت مكان ما. ها الو. اي والله عديت. كفو. طيب الحين خلصنا كم stage؟ 3 stage ات ولا 4؟ تقريبا يمكن 4 يمكن. هنا في شيء اشجار بعد. خلاص يا اشجار. بعدين الى وين؟ طيب مع الدرج صار في شيء صار بعد يلمع. وش هذا؟ وشو؟ ما يمدينا امشي مع... Okay يمدينا مع الطريق بس. لازم امشي من هنا. Okay تمشي مع الطريق نفسه. What الصوت يخرش. Okay هنا في stage. طيب اوه حق Fortnite. Damn. ايه نغمة Fortnite بس انها معدلة صح؟ ايه معدلة والله damn جامدة. Okay هنا مسكر في بابين، تعال في بابين وفي مدخل. يعني يا قاتل يا مقتول شكلها. ما يمدينا نروح يمين؟ Okay ما يمدينا. ما يمدينا. طيب انت يمين انا يسار ها؟ Okay بسم الله. اوه في فخ عندي انتبه. انا ما عندي فخ. جريت بنت؟ جريت بس ترى عندي يسار مسدود. طيب عندي فخين انا، خليني اجربهم بس. والله ما ادري. اوف وش اللي دخلت فيه انا ذا؟ Damn. Okay وصلت انا مرحلة غريبة سلوم. اوه وصلت عند الرادو. What؟ في رادو؟ ايه وش ذي الاماكن الغريبة؟ Damn المكان اللي عندي. صدق يسار ترى افضل. انت وين رحت؟ يمين؟ اصبر رحت يمين. Yep. اقصد يمين تحت افضل. انا جريت فخوخ يمين بالله الطريق عندي صعب. طيب عندي باب وراي وفي باب قدامي مسكر. اي وقف سلم وقف. هنا في فخ انتبه. Damn المكان اللحسه. لو بروح وين اروح؟ اروح يمين؟ انا شفت يا سلوم، شفت checkpoint والله شفتها. وين؟ الحين بجيك. هنا تعال شوف. شفته؟ Okay يعني ما بدي اروح لكذا على طول. ما ادري يمدي الظاهر صح؟ طيب Okay خلينا نرجع. في هنا شيء ما له داعي. اصبر نزله اتوقع تاخذ ثلج وبعدين تنزل ويصير اسرع. والله okay. اي والله قايل لك. شفت كيف؟ Let's go let's go. لا فوخ ما نطيت. قهر. Okay صح. كفو. كرهت ام الابواب خلاص ما ابغى ابواب. انزل تحت يا رجال، اكره ام الابواب. اتوقع نط. لا تنط لا تنزل. فتحت الباب. طيب نفس المكان ولا؟ لا والله هنا stage. تعال. اوه انا بال falls. يلا الحين وين نروح؟ اوه بنتمسك هذه تشوف؟ Yep. يلا بسم الله. الله ياخذ بيسك. طب طفيتني دفيتني. الاولى هذه سهلات لكن من بعدين من تحت سلوم، من تحت سلوم. Yep. اتحت شيء. في حدايد تحت. yep شفته. انزل معها. وبعدين اصبر. هنا فيه. تعال هنا. اوه okay. نكمل بعد بالكورة؟ اتوقع لا، انا انطلت ام الكورة. ما يمديني اجي هنا اتوقع بالكورة. مش كعابي. هلا بالعيال. يوه. هلا بالباركور. والله يتعب. والله يتعب. ما في stage هنا. طيب ما في stage بس في تكمله. minecart. اي طيب خلينا نمشي كذا نشوف شو الوضع معاه. لاحظ على اليسار وشو؟ نفس المبنى. اي لا هنا. متأكد؟ اي متأكد. في تكمله هنا. خلينا نكمل نشوف. والله احس انه مطول ام الباركور بزيادة. طول ام هذا الخشب. ما له داعي تطيح الحين يا ساتر. امشي يا واد امشي. يلا. Let's go. روح. كني العب كراش. ناظر الخشب اي اللي تحتك. ايه يمين اتوقع. اتوقع يمين. اي stage. Okay اخيرا. هلا. وش ذا؟ Okay انا ما خذيت تصدق. لازم اخذ. لازم على الدزه. Yep run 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 run. هلا بالعيون. هوب. Let's go. لا. هوب. اي okay لا اطيح. اوه هذه ما يحتاج ثلج. ما يحتاج؟ Okay. Yep اصلا بيروح عليك. Okay هنا stage. حلو. والله ما ادري كم stage، كثير مرة. شكلها على $5 مو ب10. Okay اتوقع نفس الشيء لو تروح فوق. Okay هنا launch pad بس ما يمدينا. ولا okay يمدينا. What؟ ايه عرفت. انت شلون ما مت؟ رسبا انا لاني ما اروح يمين ويسار سيده. Okay. تعال بوريك. شوفني. ها شوفني. طير وشوفني. تشوفني هناك فاتح الباب، شفتني؟ Okay. ايوه. هلا بالعيال اخيرا. طيب في chest هنا، وش هنا؟ هل اتوقع لازم نرقص شيء هذولي لانه بيكون ما معنا اسلحة. تعال شوف. Yep ادري بس هنا في chest ودي اخذه. chest ين. اوه chest ين والله. اسلحة. هلا والله. خذ اثنين. طيب نمشي كذا عادي. بس كذا. هنا. داخل. Yep. اتوقع لازم نذبحه. ما يرقص صدق. يمه ما يموت ذا. والله ديم. تعال يمين. في مدخل يمين هناك. اسلحة راحت. اتوقع كذا ترقى فوق هذا. Yep يسار، اتوقع يسار. يسار خلينا نشوف ايش في يسار، في شيء يسار؟ بس خلينا ننزل. اي في طريق، تعال. Stage بس نص. Okay ما هو stage. هذا حقي. هلا بالصداع، توني ماخذ بنادول شكله ثانية. اي لا تنط. امزح نط. راعي ال map بيجلطني ريان، والله بيجلطني. اتوقع عندي لاني اسمع صوت chest هنا. داري عندي. طيب ناخذ chest. Okay stage الحمد لله. نمشي على الحافة. عندي احساس انه بيكون في فخ. اصبر. Okay تحريات. ندور اي شيء اي سكر. What؟ كيف اجل اخش؟ تعال في الزرع، صدقني في الزرع. اعرف حركات ال map. والله شوف رحت لذا قتلته بغى يسكني برضه. هنا تعال شوف. والله اني كنت عارف اقسم بالله. والله اني قلتك في العشب. قايل لك من قبل حركات العشب. بس اني رحت بداية الله ياخذ راسه يقهر. وش ذي الكور على اليسار؟ What؟ هذا. Okay لا تقولي باركور. الله يقلع شكلك يا شيخ. هذه ما صار فيها شيء. اوه لا تطلق علي. ابغى اطلق على ذي يا اخي. اوه اي والله يمكن لا احس انه ها طلعت برا ال map. Okay خلينا نمشي. اي رسمي واحد كل شوي ينزل. الله ياخذك. هج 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 بسرعة اركض اركض اركض. اصبر اقلع اقلع. Okay نرقى فوق الشجر بعدين. لا مو في الشجر يا تعال. في طريق هنا تروح للشجر. طيب شفت انا ما اقدر. Hit boxes لعبت فينا. الله يقلع يا شيخ. قاعد باركور ثاني. Okay. هذه كيف ارقاها؟ اوبا. ايوه. ها GG اخيرا. والله شكلك يا شيخ صدى راسي، صدى راسي ريان، قسم بالله صدى. اخيرا. ايوه هلا بالسرعة. بسرعة هلا بالسرعة. Damn damn سونيك. وش؟ اوه اوه وصل النهاية. Damn. هلا والله. اصبر، ايه ما يمدينا نروح اخذ ذا. اصبر. انا رحت من يسار، ما يمديني من هنا. طيب انت رحت من هنا وانا رحت من هنا. Okay okay. طيب وين امشي طيب؟ هنا مشيني عادي. Okay اجل طريق كذا بعدين يسار. يمين يمين قدام، لا على ورا، يمين يمين ورا اتوقع، لا قدام. ايوه ايوه رحت من هنا. Okay اخر اخر. ايوه نطيت، تعال نط. ما نط مصدف. اصبر. طيب بعدين خليك ناط. شلون تنط انت؟ ايوه نط نط. مشيت. الله يا والله مشيت، والله مشيت. ريان شوف ويني. ايوه هنا ترى والله قربت. ترى انت ترى بتموت. انا مت هناك. هلا بالعيال، رحت من ورا. Okay تكفى خذها خذها، فكها تكفى تكفى. Yes يا شيخ، شوف كم موته، 29 29. Damn ال map اللي يجلط. معك بنادول ريان؟ اقسم بالله اني ماخذ بنادول المغرب وصدع راسي مرة ثانية، مين بالله؟ يا ساتر. المهم بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم يتون اكثر من هذه المابات، اقسم بالله map خرافي، بس يستهلك تفكيرك بشكل يعني مش طبيعي، يصدع في راسك اقسم بالله. طولنا في هذا ال map يمكن قعدنا حول الساعة، لكن راح تشوفون ان شاء الله 20 دقيقة ويمكن اقل، يمكن ما ادري. فان شاء الله عجبكم map، وان شاء الله عجبكم المقطع. لا تنسوا ال like اذا عجبكم المقطع، كود ال shop BSL اذا ودكم، يعني كود shop BSL مرة سهل، 3 حروف بس. يعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، شكرا لانك وصلت لاخر مقطع، السلام عليكم.